الرحمن الرحيم الرحيم. الملك المليك القدوس القدوس، السلام السلام، المؤمن المؤمن، المهيمن المهيمن، العزيز العزيز، الجبار الجبار، المتكبر المتكبر، الخالق الخالق، البارئ البارئ، المصور المصور، الغفار الغفار، الرخاء الوهاب، الرزاق الرزاق، الفتاح الفتاح، العليم العليم، القابض القابض، الباسط الباسط، الخافض الخافض، الرافع الرافع، المعز المعز، المذل المذل، السميع السميع، البصير البصير، الحكم الحكم، العدل الأليم، اللطيف اللطيف، الخبير الخبير، الحليم الحليم، العظيم الآزم، الغفور الغفور، الشكور الشكور، العلي الآلي، الكبير الكبير، الحفيظ الحفيظ، المقيت الموقت، الحسيب العسيب، الجليل الكريم، الكريم الكريم، الرقيب الرقيب، المجيب المجيب، الواسع الواسيب، الحكيم الحاكم، الودود الودود، المجيد المجيد، الباعث الباعث، الشهيد الشهيد، الحق الوكيم، القوي القوي، المتين المتين، الولي الولي، الحميد الحميد، المحصي المبدي، المقت المبعيد، المحيي المحيي، المحيي المميت، الحي الحييد، الواجد الواجد، الواجد المجيد، الواحد الوحيد، الصمد السماد، القادر القليل، المقتدر المقتدر، المقخر المؤثر، الأول الأول، الأوفر الأخير، الظاهر الزاهر، الباطن الباتن، الوالي الوالي، المتعالي المتعالي، البرار البرار، التواب التواب، المنتقم المنتقم، العفو العفو، الرؤوف الرؤوف، مالك الملك مالك الملك، ذو الجلال والإكرام ذو الجلال والإكرام، المقسط المقسي، الجامع الجامي، الغني الغني، المغني المغني، المانع الماني، الضرر الضرر، النافع النافي، النور النورين، الحبيب البني، وفي الماكي الباقي، الماكي الباقي، الوارث الوالي، الرشيد الرشيد، الصمد الصبور. الله الله